السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين ولفاطمة الزهراء عليها السلام والحسن والحسين الغريب المواسي، أشهد أنك جاهدت في الله في سبيل الله ونصرة الحسين عليه السلام ابن بنت رسول الله، وواسيت بنفسك وبذلت مهجتك فعليت من الله السلام التام. سلام عليك يا حر بن يزيد الرياحي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. हज़रत हुर अलैहिस्सलाम का मकबरा। اللهم صल अला मुहम्मद व आल मुहम्मद।